السلام عليكم، واش راكم، واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس بخير. راني رجعت لكم. Je suis vraiment désolée, j'étais en vacances, je voulais profiter au maximum. Du coup, je reviens aujourd'hui avec une recette تاع المشوك بنوة كوكو trop bonne. Alors, مشوك بنوة كوكو، المقادير تلقاوها في صندوق الوصف. عندك لهنا تجهزي الباتر. عندي الكاس هذا اللي كيلت بيه نص كاس نواه كوكو كما راكم تشوفوا، نص كاس سكر كريستاليزي، وحده فاني ونص ليفور. ها هي كي هذه مفتوحه كانت عندي. زوج عظمات دو زو ولا فارين عينك يا ميزانك، ونواه كوكو من هي خليته باش نمرغ فيه الكاطو، ومارغارين 250 غرام تكون avec la température ambiante درجة حرارة الغرفة. وجهزت لي كيسات en الومنيوم كما راكم تشوفوا. لي فروي كونفي اللي عندكم، لهنا جبت ان بول، حطيت فيه لا مواتي باسكو هذه مارغارين 500 غرام، دوكو جي بري لا مواتي 250 غرام كما راكم تشوفوا فيها بلوتو. الي كريموز درجة حرارة الغرفة. حطيت فيها لهنا هاي ليك نص كاس سكر، وزدت لها لافاني فوالا. ابخي محبيتش نسرع الفيديو باش تشوفوا مليح. جي سيباري لو جون لو بلون، حطيت لو بلون دو كوتي باسكو من بعد نحتاجو، ودرت لو جون مع لو سكر والمارغارين. وتقدري ديري الزبده في بلاصه المارغارين، انا جافي لا مارغارين دوكو جي في لا مارغارين. فوالا لي دو بلون دوف حطيتهم بجيه، وجي مي لو جون كيما قلت لكم. ولهنا حليت نحيت لا فورشات بلوتو، وبديت نشغل الخلاط اليدوي اللي هو الباتور باش ينسجموا كل المكونات مع بعضها، باش يدخلوا لو جون دوف والسكر ولا فاني و لا مارغارين، يوليو ينسجموا ويذوب لي هذاك السكر باسكو لما ذابش السكر راح يتحرق الكاطو. خاصك تضربيه مدة 10 ل 15 دقيقة حتى تحسيه ولا كريمي. وهذيك لا مارغارين كاينه مارغارين فيها الماء، درك تطلع الماء تاعها. فوالا بقيت نخلط فيه بهذه الطريقه حتى نسجموا كل مع بعض. كيما قلت لكم اعذروني والله ما كنت لهنا، جيتي اون فاكونس، جافي بوزوان دو ريسبيري دو شونجي دو لير. مع كورونا هذه غير دارونا دي كونفينمون، اون ايتي اوبليجي ديجا البلاد ما نقدروش نروحوا لها، دونك اون اي بارتي ايسي. كيما راكم تشوفوا لهنا ها هي كي كريموز، زدت لها نص كاس هذاك تاع نواه كوكو. نحاول نحكي معكم وميم طون نفسر لكم الوصفه. ولا غير توحشتكم ربي عالم. لهنا خلطتهم مليح بهذه الطريقه، ثاني نساجمو، وبديت نكيل في لافارين. لافارين كل وحده ولا فارين تاعها كيما ما نقول لكم، كاينه اللي تشرب كاينه اللي ما تشربش. لهنا تعمدت نكيل بنفس الكاس باش نعطيكم المقادير مضبوطه. هو كي الكاس الاول، وخلطتها بلا كويير، بقيت نخلط فيها. وعلى بالكم بلي لا فارين كي ديري لا فارين فما تقدري ديري لا ليفور، ديري قيس مغرفه قهوه برك ماشي بزاف، باسكو كون ديري بزاف راح يتنفخ ويطلع بزاف بصح ما يجيش باهي، ما يجيش، يجي ان بو موش في التقديم تاعو. il vaut mieux un tout petit peu juste pour donner la valeur le gâteau باش يطلع شويه. خلطتهم لهنا، زدت لهنا راني نزيد في لافارين الكاس الثاني. وقيلا لهنا درت لي 2 فيغ ادمي، وحسب كاينه فارينه اللي تشرب قادره يكفي كاس ونص، قادره زوج كيسان، قادره سا ديبون. انتي ديري هكا ما تروحيش على ضربه، ديري هكذا وخلطي وشوفي حتى تتماسك ما تبقاش تلصق.
لهنا جات المناسبة عيد ميلاد ولدي، دونك درت له لي كاب كيك ودرت له المشوك كوم اكومبانيومون افيك لا تارت. لهنا هاني زدت غير نص كاس، عبيت الكاس بصح زدت غير النص باسكو نشوف فيها مازالها غير شوي ماشي بزاف ماشي حاجه. ويجي هشيش في الفم سورتو تاع نواد كوكو للناس اللي تحب نواد كوكو. وتقدري تعوضيه بالكاوكاو ولا عندك مرحي، يكون مرحي خشين ولا اللوز ولا الجوز. ولا هنا زدت يعني لهنا اونتو جي في 3 فيغ فارين، 3 كيسان فارينه، وخلطتها لهنا بدا يتماسك. نخلط ونشوف عينك يا ميزانك، تبقاي تخلطي هكا بلا كويير وتشوفي. فوالا بهذه الطريقه هكذا لميت الجوايه تاع الصحن بلوتو 3 فيغ اي دمي وي ولا 3 يعني لهنا تقدري تقولي زدت ان كار. كما قلت لكم توجور سي لا فارين كي جير، بصح ما تلوحيش على ضربه. لهنا تقدري تقولي 3 كيسان ونص، يعني في نص كاس نواه كوكو ونص كاس سكر و 250 غرام مارغرين ولا زبده فاني لا ليفور مغرف تاع قهوه، وخلطتهم قاعدين كما راكم تشوفوا. لهنا بديت خليتها ارتاحت شويه واحد 5 دقائق، جبت البلون دوف تاعي خلطته ونحيت له هذيك الرغوه وحطيت نواه كوكو اكوتي، وجبت لي فروي كونفي وجبت ان بلاطو درت فيه لي كيسات. نخلط هكذا كما راكم تشوفوا. ديري دي بتيت بول فوالا، ودرت له لا نواه كوكو. تقدروا ديروه ماشي شرط ديروه غير تشربوا به قهوه ولا عيد، ولا المشوك معروفين به حنايا من زمان، ناس زمان يديروه وانا نحبه. ولي فروي كونفي تحطيها في البلون دوف وترشقيها في الكاطو باش كي يطيب ما تخرج تبقى لاصقه. فوالا ينسي دو سويت كيما راكم تشوفوا. لهنا فرانشمون 250 غرام دارت لي بالضبط حسبتهم 30 حبه، يعني تقدري تاكلي وتمدي. فوالا كيما قال لك كلو فرق ولا كلو درق، انا نضل ناكل ونفرق الله غالب. سي كوم سا، j'aime bien partager, mon plaisir c'est de partager avec mes proches. فوالا بهذه الطريقه وتكملي ساير داير هكذا بالحبه حتى تخلصيهم كامل. يانسي دو سويت تكوني شعلتي الفرن على 180 درجه، ما ياخذش الوقت في الطياب، ياخذ 15 ل 20 ميم با 20 دقيقه ميم با. تاسيه غير يحمر برك يبدا يطلع يحمر. لهنا هاني درت البلاطو الاول طابلي نحيتو، زدت البلاطو الثاني باسكو هذا البلاطو فيه 12 حبه نتاع لي كاب كيك، دوكو درتو فيه j'ai fait je pense 3 plateaux, ouais 3 plateaux 12 et 12 24 voilà 3 plateaux. هذا البلاطو الثاني طيبته ولا غير جا بنين وهشيش خفيف il est pas gras il est pas يعني ما يقهمش. تاكلي حبه تحبي تزيدي تاكلي الحبه الثانيه. وكاينه ثاني تقدروا الناس اللي تحب السيترون تزيد لها، يعني هذا اختياري مبشور الليمون لو زيس دو سيترون. تقدري وانتي ديري في لاباط تزيدي مع السكر زيس دو سيترون. انا جافي با سا دون دو غو، يعني يجي هشيش وخفيف ميم في البنه بنين. على بالكم الكاطو اللي فيه لوغو تاع السيترون يجي بنين والواحد ما يشبعوش. وهذه هي. وتقدري تنقصي ديري لا موتي تاع 250، تقدري ديري 500 غرام اللي عندك وليمه. ها هو كيفاش طاب والله غير يشهي وبنين. دوك نحل لكم حبه تشوفوها. يشبح الطابله ويعمر الوجه، وتقدري ديريه تديه كي تكوني معروضه ولا تروحي تشربي قهوه عند حباباتك ديريه وتديه معاك، ولا تعرضيهم كيف العيد المناسبات لاي حاجه. شوفوا كيفاش حليته جاي كي الغروبيه en fait. Il est trop bon. N'hésitez pas à l'essayer ou dites les commentaires, un petit like
ولا عجبتكم لا فيديو بارطاجيوها، لانه التفاعل نزل مع اني كنت غايبه في لي فاكونس. دونك جيمري بيان ريبروندر، وان شاء الله نتوما تشجعوني وتبارطاجيو وتزيدوا. وقد ما تشجعوني قد ما نزيد لكم لي فيديو، قد ما نزيد لكم وصفات اقتصاديه وسهله جدا. ونتمنى لكم كل خير ان شاء الله. نتمنى تجربوه يعجبكم، ونقول لكم مع السلامه.